اكيد بنعرف انه البنت لما بتحط مكياج كون اكيد يا اما عندها عرس، يا اما عندها حفلة، يا اما عندها شيء اللي هو نحن ما خصنا فيها. ايمت بدها تحط مكياج تحط، نحن ما لنا علاقة. بس الواحد لما صاير عنده حرب والناس عم تموت بحط مكياج. ايش رح تصير؟ انا ما فهمت يعني، هلا انا ما فهمت يعني شلون مكياج فلسطين، مكياج تحرير، يعني شلون مكياج تحرير؟ انا ما عم بفهم. يعني هي وحده على اساس بدها تدعم فلسطين، انا ما في دعم، شلون بدها تدعمهم؟ قام راح سويت مكياج فلسطين، يعني شلون مكياج فلسطين؟ انا ما بعرف يعني. بس عن جد قبل ما نبلش، الله يرحم شهداء فلسطين، والله يكون مع فلسطين. اذا نحن عم ندعمهم بمكياج، هن ايش استفادوا يعني؟ بس بدي افهم يعني. يعني الناس عم تطب بيوتها والناس عم تموت، نحن عم ندعمهم بالمكياج، يعني ايش استفادوا يعني؟ يعني هلا السؤال، بنت عم تحط مكياج وهذا المكياج مكياج فلسطين، يعني الناس اللي عم تموت ايش استفادت يعني؟ والناس تمناني عايشة يعني عم تشوفوا هذا الفيديو، يعني ايش استفادوا يعني؟ بس سؤال يعني، يعني مكياج فلسطين ايش فادهم يعني؟ بس بدي افهم ايش فادهم. انا قلت اول شيء انه الواحد لما بحط مكياج يكون عنده عرس، يكون عنده حفلة، يكون عنده شيء، بس وين بلد فيها حرب بروح بحط مكياج عشان ندعم فلسطين؟ شلون يعني؟ يعني فلسطين هي بحرب، نحن بنروح ندعم مكياج؟ ايش رح يصير بالناس؟ بس اقول لك ما علينا يعني. زين ضج like والاشتراك، خلينا نبلش. عن جد اهم شيء تحط like واشتراك، واكتب لي ايش رايك انت انه فلسطينيين استفادوا من هذا الفيديو ولا ما استفادوا؟ طبعا مو الفيديو تبعي، الفيديو تبع تيك توك ابو المكياج، استفادوا ولا ما استفادوا؟ اكتب لي تحت في التعليقات، واهم شيء تحط like واشتراك. خلينا نبلش الفيديو، let's go baby. شو والله يعني حدا فاهم شيء؟ يلا سؤال يعني، احنا ايش استفدنا من هالشفاتين الكبار يعني؟ بس سؤال يعني، ايش استفدنا نحن؟ الناس من فلسطين عم موتوا، نحن نبعث هذا الفيديو على تيك توك، والله شوفونا نحن نسويكم مكياج يعني. يعني سؤال، الناس اللي عم تموت يعني اذا شافوا هذا الفيديو بصير عندهم قوة يعني؟ اذا صورنا لهم مقطع على تيك توك قلنا لهم هذا مكياج فلسطين، لا بصير عندهم 100، لكن بصير عندهم واحد 100. ايش عم نقول لك مكياج فلسطين يعني؟ احنا نروح عم ندعمك، عم ندعمكم، لكن نحن عم ندعمكم شو؟ عم ندعمكم مكياج فلسطين، ما عجبكم يعني؟ والله عيب، شو يعني هيك؟ بس لا عن جد الله يكسر ايديك يا شفاتير، يعني بس بدي افهم ايش استفدنا نحن هلا من هذا الفيديو؟ دعمتينا بايش دعمتي؟ انت بايش دعمتي فلسطين؟ بس انه ما هي اول وحده يعني، في مليون واحد، هو صار ترند يعني. هو حدا غبي ساوى عليه انه سوى فيديو انه مكياج فلسطين، وصار كل واحد يشوف يسوي مكياج فلسطين، يسوي مكياج فلسطين، والحياة صارت مخلوطة وصار هذا الشيء ترند. خلينا نشوف وضع ثاني عنه برجع نحكي. ايه هي احط انه حواجب، يعني فلسطين شو عم تستفاد يا الله؟ استغفر الله العظيم. ايه يعني ترسم على عيونها فلسطين يعني. ايه يعني خلصينا يعني، والزبدة يعني الاخير. يلا انا ما فهمتها، انا ما فهمت شيء ابدا يعني. هلا ايش هذا يعني؟ ليه اعطيتي انه هون فلسطين وهون فلسطين على فلسطين ولبستي هي جمدان يعني؟ ايش تغير يعني؟ فلسطين ايش استفادت يعني؟ يعني الناس اللي عم تموت والناس عم تطلب عليهم بنايات ايش استفادوا يعني؟ عم تشوفوا مقطع يعني هذا ايش استفادوا؟ يا جماعة تيك توك انتوا شو عم بصير معكم؟ جماعة تيك توك انتوا عن جد لازم الواحد يمسحكم تيك توك على الاخر. يعني بلد بحرب انتوا تروحوا تصوروا مقطع تيك توك، والله عم يسوي مكياج لفلسطين، شوفوا الامور تمام، الامور دي عم يدعمكم، عم يدعمكم ايش بكم؟ بس لا انتوا هيك ما عم تدعموا فلسطين، انتوا ما عم تدعموا فلسطين، انتوا شو بتعملوا هيك؟ عم تستغلوا القضية مشان ايش؟ مشان تنشهروا انتوا، تطلعوا انه تجيبوا فيديوهات، تجيبوا مشاهدات، بس انتوا هاي اللي عم تسووها انتوا. يعني لو هذا الفيديو بده ينمسح والقناة كلها بعد شوي بدها تنمسح، عادي يعني، قناة تنمسح والفيديو ينمسح، ايش ما كان ينمسح، انا ما فرقانة معي. برجع بسوي قناة جديدة وبعيد من الاول، يعني وين المشكلة؟ بس لازم حدا يحكي يعني، وانا خلص لهون وبس بدي احكي، بدي احكي يعني. انا القناة تنمسح، الفيديو ينمسح، ايش بده ينمسح ينمسح، انا ما فرقانة معي. يعني صار شيء الواحد ما يصير يسكت عنه بقى، حاج يعني تمسح القناة ايش بده يمسح يمسح، انا مالي سائل. يعني هلا سؤال يعني، بس بدي افهم يعني ايش عم بصير؟ يعني كل واحد بروح بحط لي تيك توك بصور لي على فلسطين، وانا عم بدعم فلسطين فيديو على التيك توك، ايه عم بدعم فلسطين صوروا، انا بحط هون make up، بحط هون علم فلسطين، بحط هون شوية بودرة، خلص انا عم بدعم فلسطين هيك، انا عم بدعم فلسطين. الناس اللي عم يشوفوني لا بزيدوا، بصير عندهم معنويات، بصيروا يعني شو بدي اقول لكم يعني، يعني بالعكس بصيروا انه نفسيتهم قوية يعني، لا بالعكس بتقدموا يعني، بالعكس بزيدوا يعني. بس بدي افهم انه ايش استفادوا من هذا الفيديو يعني. انا على سبيل المثال رحت سويت هون علم، هون سويت علم، حطيت انه انا دمي فلسطيني وهي الغنية رقصت شوي، انا عم بدعم فلسطين بالمكياج يعني، هذا مكياج فلسطين. يا جماعة فلسطين اذا شافوني ايش عم بيستفيدوا يعني؟ بس بدي افهم ايش عم بيستفيدوا يعني؟ انا هيك عم بدعمهم؟ لا بالعكس انا هيك عم بضرهم بزيادة. الواحد لما بشوفني بقول انه ايش صارت شغلتنا مسخرة يعني. لا عن جد صارت انه القضية عندهم مسخرة يعني. يعني لو القناة بدها تمسح بعد شوي لانه ممنوع احكي على فلسطين، بس لا انا بدي احكي على كل شيء يعني. تمسح القناة يعني مثل ما قلت لكم شوي عادي يعني. بس عن جد يعني ايش عم بصير يعني؟ ليش هيك؟ كل واحد يروح يحط لي بصور لي حاله على التيك توك وعلى فلسطين وما فلسطين. انتوا عم تستغلوا قضية، انتوا هيك عم تستغلوا الناس، الناس اللي عم تموت انتوا عم تستغلوها، انتوا يعني عم تستغلوها، انتوا بالعكس ما تدعمون، انتوا بالعكس عم تضروهم بزيادة، انتوا عم تحطوا لهم معنوياتهم بدل ما تفيدوهم. بس على كل حاج يعني هذا الحكي حكيناه وزيادة. اذا هذا الفيديو مسح بعد شوي، عرف انه القناة بدها تنمسح بعد شوي، لانه انا ما بصير احكي عن الموضوع وعم بحكي عن هذا الموضوع. لهيك يعني ادعمني وحط like واشتراك عشان الفيديو ما ينمسح، يعني بس like واشتراك. واكتب لي عليك ايش رايك عن هدول جماعة تيك توك؟ حكيهم صح ولا غلط؟ يعني بدهم فلسطين ولا ما بدهم فلسطين بالتيك توك؟ انا شايف انه عم بيستغلوا فلسطين. طبعا رايكم اهم شيء، اكتبوا لي بالتعليقات تحت. خلينا نشوف واحد ثاني بهذه الفيديوهات بنرجع بنحكي. ايه ايش عم بصير هلا؟ عم فلسطين على اساس. شغلت الشمعة توضيت. انت عم تصلي بال make up يعني؟ لا لاحظتوا لي كل شيء عايزين، انت شلون عم تصلي بال make up يعني؟ انت حاطه make up عم توضي يعني؟ شلون يعني حاطه مكياج عم توضي، بعدين رحتي صليتي بالمكياج، حتى انه ما غسلت وشها يعني. ايش هالوضوء يعني؟ وضوء يعني ما بعرف يعني اذا بدي احكي شيء يعني بكون عم بكفر يعني، حرام انه احكي على الوضوء، هو وضوء سريع يعني. شلون هالوضوء ما بعرف، ذكرتيني بواد رفيقي كان صلاة جمعة، قلت له تعال نصلي، هو لا انا كنت متوضي ولا هو كان متوضي، وكان اذا واحد بده يدخل لجواد الجامع عشان يتوضا، في ناس كثير وفي زحمة والشيخ راح يأذن، قام قال لي حركة سريعة بس جيب الحيط انت اعمل هيك 1 2 3 خالصين توضيت. هي يمكن عملت نفسها يعني، بس 1 2 3 وبتوضى يعني، شو ما بيجي هيك بمسك الحيط يعني 1 2 3 ويفرك وشه وخلص السلام عليكم انت توضيت معلم. بس هي كانه ما عملت الحيط ولا عملت شيء، بس غسلت ايديها وغسلت ايد الثانية وخلص يعني، بس الامور تمام توضت يعني. ما بعد حدا لاحظ انه لما هي عم تصلي انه قالت السلام عليكم وعملت هيك السلام عليكم ورحمة الله، يعني ايش عم بصير يعني؟ ليش كل هاللفه يعني؟ بس سؤال يعني. ايش يعني اذا لفيتي هيك يعني بجيبك حسنات اكثر؟ ما بعرف، انا من كم سنة كنت اروح اصلي على السطوح، ليش؟ يعني بعرف انه الله بشوفني يعني على السطوح اكثر، يعني اذا انا هون برايك 10 حيطان يعني الله ما راح يشوفني، بس لما بطلع لفوق الله استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم، انا كنت عب... انا فعليا هلا عم بكفر يعني، بس لا يعني استغفر الله العظيم انا ما قصدي يعني، بس يعني علكم انه انا شلون كنت يعني، هي يعني ايش عم تحاول تقلدني يعني؟ ما بعرف يعني اذا بطلتي ارادتك الله بيستجيب لك يعني اكثر. لا اله الا الله. انا قلبت القضية ضحك يعني، قلبت الفيديو ضحك اخر شيء. عن جد انا sorry يعني، هو انا صار لي كم يوم ما عم بنزل، لانه يعني تعرفوا انتم انا مكتئب وداخل بازمه نفسية، ايش ازمة، ازمة ايش؟ ازمة عاطفية نفسية، هيك البوط عاطفي يعني بصراحة يعني، بس ما بعرف شلون يعني بقول اياها. المهم يعني صار لي مكتئب شيء اسبوعين بالتخت، يعني ما بنزل فيديوهات، لا مو اسبوعين، بطلع شيء اسبوع يعني. بس يعني فعليا انا كنت مكتئب يعني وزعلان على جماعة فلسطين يعني. ولا لا كمان جماعة تيك توك كملوها علينا يعني، جماعة تيك توك انه بس تشوفونا نحن هيك رايقين شوي راسا بنزلونا مكياج فلسطين، عرس فلسطين، وفلسطين عم بتموت، اين مكياج يا الله، ايش عم بصير معكم انتو؟ بس على كل ما علينا، حطوا like واشتراك، اهم شيء اهم شيء يعني انتو هلا عم تشاهدني لهلا، زي حط like واشتراك. انا بدي افهم انه ليش كل اللي بحبوني من مصر يعني، مصر يعني انا بسوريا يعني ما ليش حدا يحبني بسوريا يعني يكون احسن، ما تحبوني كلياتكم مصر. لا لا عم بمزح يعني، كمان بحب كل الناس اللي بتحبني بمصر يعني، ابوس كل شيء انا. ولا وصل هذا الفيديو حط like واشتراك، like واشتراك، بس يعني like واشتراك، واكتبي تعليق حلو مثلك. وما لا طول كمان الفيديو حاج يعني، ايش ما تعمل ايش بدنا نحكي يعني، تعالوا نشرب شاي قهوة، ايش رايكم؟ خلاص عم بمزح معكم، حط like وحط like واشتراك وتشاو baby.